Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien et bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Aujourd'hui, nous allons définir c'est quoi la fonction réciproque. Ou bien, nous allons voilà, étudier la fonction réciproque. Donc, اللي بالعربية تنسموها الدالة العكسية. دونك هاد النوسيون هادي داخلة في بروميير شابيتر اللي عندكم بروميير سيمستر اللي هو continuité d'une fonction numérique. D'accord? Très bien. Alors, غنهضروا اليوم على la fonction réciproque. Voilà. Première propriété اللي هي très important خصنا نكونوا عارفين الله يرضي عليكم انهم تنقول CF continue est strictement monotone sur I. Ça implique quoi? Ça implique que f admet une fonction réciproque notée f-1. Et là, ça a une fonction continue et strictement monotone. Strictement monotone, soit croissante ou bien décroissante. Strictement monotone sur l'intervalle I. Alors, cette fonction, il admet une fonction qui est une fonction réciproque. بالعربية تنسموها دالة عكسية. باش ترمزوا لها f moins 1. يعني بحال عندنا f à la puissance moins 1. بحال شي puissance, d'accord? Et défini sur quel intervalle? Domaine de définition ديال هاد الفونكسيون إلا كانت f définie sur i, la fonction réciproque غادي تكون définie sur l'image ديال i, الصورة ديال i. D'accord? Très bien. نعرفوا شي حويجات على هاد الفونكسيون réciproque. Donc من خلال غير هاد البروبريتي. Supposons f définie sur l'intervalle i à valeur dans R, d'accord? يعني les images de n'importe quel élément كاين في i dans R. إذا إلا مشيت عرفت أن هاد الفونكسيون راه عندها واحد الفونكسيون ريسيبروك. هذيك الفونكسيون ريسيبروك تتكون على حسب ما شفت هنايا غادي تكون دومين دو ديفينيسيون ديال اف موان زا تكون ديما هي ليماج ديال هاد الدومين ديال اف. يعني هنا تكون عندنا اف لي اي. الا كانت الدومين دو ديفينيسيون ديال اف هو اي، لا فونكسيون ريسيبروك اللي هي اف موان زا تكون الدومين دو ديفينيسيون هو اف لي اي. و لي زيماج ديال نابورت كيل اليمون كاين هنا في هاد لونسومبل هادي، ليماج ديال هذاك العدد par la fonction réciproque toujours appartient اللي هي domaine de définition ديال f. يعني هاد الانترفال اللي كاين هنا هو اللي غادي يكون هنا. داكوغ تري بيان. كيلكو بروبريتي اللي هما مهمين خصنا نكونوا حافظينهم ضابطينهم مزيان. quel que soit x appartient i, le composé ديال deux fonctions, la fonction f ou le réciproque ديالها ديما f moins 1 rend f de x, ça donne toujours x. ça donne toujours هادشي اللي كاين هنايا. يعني هنايا ممكن تعقلوا لها بطريقه اخرى انهم تندير الكومبوزي ديال f مع الريسيبروك ديالها تيحيدوا بجوج تيبقى غير هذاك الشيء اللي كاين لداخل. فوالا دو ميم فاصون لا كي سوا x appartient f لي i تنهضر على x appartient au domaine de définition de f moins 1. Et il a les deux fonctions, dit f rend f moins 1 ديال x, ça donne toujours le même résultat. يعني نتوما اللي تعقلوا ليه هو انه ملي يكون عندنا الكومبوزي ديال واحد الفونكسيون مع الريسيبروك ديالها بحال تنشطبوا عليهم بجوج وهذاك الشيء اللي كاين داخل تنكتبوه هنا. داكوغ تري بيان. كاين عندنا عاوتاني واحد القاعده مهمه ولا واحد التقنيه مهمه تتساعدنا باش نلقاو التعبير ليكسبرسيون ديال f moins 1 دو x. وهذه بارمي لي كيسيون اللي تيتحطوا في لي دوفوار في لي كونترول وحتى ولا مؤخرا تيتعطى شي حتى في امتحان الوطن. يعني ممكن في واحد الكيسيون يقول لك مونطري كو f admet une fonction réciproque انت فوالا. و دوزيام كيسيون تيقول لك déterminer f moins 1 دو x. دونك ملي يقول لي ديتيرميني ليا f moins 1 دو x خصني نعرف كيفاش نحددها. دونك الطريقه راه سهله. الا افترضنا عندنا فونكسيون ريسيبروك ديفيني كوم سا دومين دو ديفينيسيون ديالها f دو اي راه حنا تنكونوا تنعرفوا نحسبوه ا فالور دون اي. دونك شنو تنجي ندير الا بغيت نحدد ليكسبرسيون ديال f moins 1 دو x كنفيكسي واحد x appartient دومين دو ديفينيسيون اي y appartient لهاد لونسومبل اللي تنسميها لونسومبل d'arrivée. d'accord. دونك ناخذ واحد العنصر x appartient à الدومين و y appartient i وكنمشي ندير f moins 1 دو x ايكال y. يعني ليماج ديال واحد العنصر هنا ايكال y. وهنا الله يرضي عليكم كاين واحد ليكيفالونس خصو يتحفظ هنايا
انه كندير اف موان 1 دو اكس ايكال ايكغيك، كنحيد هاد اف موان 1 من هنا وندخل اف في الجهه الاخرى. دونك شتولي عندي اكس ايكال اف دو ايكغيك، اكس ايكال اف دو ايكغيك. انا نسبق اف دو ايكغيك ايكال اكس، راه بحال بحال. شنو درت؟ غير حيدت اف موان 1 من هنايا ودخلتها الجهه. هو في الحقيقه شنو درنا؟ راه درنا دخلنا اف على هادي. دونك الا درت اف غون اف موان 1 دو اكس، اف غادي تمشي مع اف موان 1 تبقى غير اكس، وهنا دخلت اف تولي عندي اف دو اغري. نتوما تقدروا تعقلوا على هادي باش ما تدوخوش، انه ملي تبغي تحيد اف موان 1 حيد اف موان 1 ودخل اف في الجهه الاخرى. حيد اف موان 1 واحد الجهه ودخل اف في الجهه الاخرى، شتولي عندي اكس ايكال اف دو اغري، اكس ايكال اف دو اغري. غير انا قلبته صافي. وبهاد الطريقه هادي الا بغيت نحدد ليكسبرسيون ديال اف دي اكس موان زان، يعني ليكسبرسيون ديال الداله العكسيه، يكفي غير هنا في هذه العلاقه هذه نحاول نلقى ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. وهذاك الشيء اللي لقيت بالنسبه لايكغيك، يعني نحاول هنايا نمشي نحسب ليماج ديال ايكغيك، وعلى فان خصني نلقى ايكغيك، نلقى ايكغيك كتساوي شي حاجه. هذاك الشيء اللي كاين هنايا راه هو اكزاكتومون ليكسبرسيون ديال اف موان زان دو اكس. حنا غادي نشوفوا هذا الشيء من خلال التمرين باش الامور تكون مفهومه مزيان. كاين دي بروبريتي اللي خصنا نكونوا عارفينهم الله يرضي عليكم. الا كانت فونكسيون اف كونتينيو سور اي، لا فونكسيون ريسيبروك اللي كونتينيو اوسي سور اف دو اي. هذه قاعده تعقلوا عليها. الا كنتي عارف ان اف كونتينيو سور اي بلا ما تكون عارف ليكسبرسيون ديال اف موان زان، يمكن لك تقول ان اف موان زان هي لا فونكسيون ريسيبروك اللي كونتينيو سور اف دو اي. علاش؟ لان اف كونتينيو سور اي. ايضا الا كنتي عارف ان اف مثلا ستريكتومون كرواسونت سور اي، اف موان زات هي تكون عندنا ميم مونوتوني. الا كانت هذيك كرواسونت اف كرواسونت سور اي حتى هذه تكون كرواسونت سور اي. الا كانت هذه ديكرواسونت سور اي حتى لا فونكسيون اسمها تكون ديكرواسونت سور لانترفال اف دو اي. داكور. ثم عاوتاني عندنا واحد الحاجه اللي هي مهمه خاصه بال الكونستركسيون ديال لا كورب ديال لا فونكسيون ريسيبروك. الا افترضنا مثلا عندنا لا كورب ديال لا فونكسيون اف هو هذا، وانا عارف اف راه كونتينيو ستريكتومون ومن الشكل راه واضح، هيا ستريكتومون كرواسونت هنايا وكونتينيو. اذا الا كنت عارف هاد الفونكسيون انها الا ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اللي هي اف موان زان، الا نشاتي لا كورب ديال اف يمكن لينا نستنتجو لا كورب ديال سي اف موان زان. طريقه سهله، يكفي فقط نشد هاد لا كورب ديال اف وندير ليه لا سيميتري بارابور لهاد لاكس هذا اللي المعادله ديالو ايكغيك كتساوي اكس. وهاد لاكس كاين اللي كيتسمى لا بروميير بيسيكتريس ديال الغوبير، يعني تيكون هو هذاك المنصف ديال هاد الزاويه. هنا راه كاينه 45، هنا كاينه 45. واكزاكتومون هاد المستقيم راه تيدوز من نقاط 1 1 2 2 3 3 4 4. دونك كلكم تتعرفوا. دونك كنشد هاد لا كورب ديال اف وكندير ليه لا سيميتري بارابور ايكغيك ايكال اكس. خذ واحد بوين باغ اكزومبل هنايا، دير لها لا سيميتري بارابور تكون في شي بلاصه. انا بركا حنا تنعرفوا كيفاش نحسبوا نديروا لا سيميتري اكسيال. خذ واحد البوين هنايا، خذ البركه ديالك ودير لها لا سيميتري تكون في شي بلاصه هنايا. خذ هاد البوين باغ اكزومبل هنايا دير لها لا سيميتري تكون في شي بلاصه، وبالتالي ربط بين هاد النقاط. دونك يولي عندنا الشكل ديال بحال هكا. دونك تقريبا شنو تيبان عندي هذا هو لا كورب ديال لا فونكسيون réciproque. Il est symétrique ديال CF par rapport l'axe Y égale à X. Ils sont symétriques par rapport l'axe Y égale à X. ديما الله يرضي عليك عندك لا كورب ديال CF وبغيت انا لا كورب ديال CF موان 1 نمشي ندير غير لو سيميتريك ديال هذا بارابور ايكغيك على اكس. يسيفي تاخذوا غير كيلكو بوان بحال ناخذ 3 بوان ومن بعد تربط بيناتهم. ها هو تيبان ليا هذا راه هو لو سيميتريك ديال هذا بارابور ايكغيك على اكس. دونك هذا هو كل ما يتعلق بلا فونكسيون ريسيبروك. ماتنا خصنا نطبقوا هادشي في لي زيكزيرسيس، سورتو هذاك الشيء تيتحط بزاف في لي كونترول. On commence par cet exercice. Soit f, la fonction définie sur 1 plus infini, par f de x égale 2x plus 3 sur x moins 1. Question 1. Montre que f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur l'intervalle g colonne déterminant. أول حاجة خصني نبين أن الفونكسيون إلى admet une fonction réciproque. ونلقى الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون réciproque. Réponse
إذا شنو غادي ندير هنايا؟ Première question. باش نبين f admet une fonction réciproque. وهادشي يلاه شفنا دابا في الكور. شنو خصني نبين؟ أن f continue strictement croissante. الفونكسيون elle est continue ما فيهاش مشكل. On a f est continue sur quoi? هذه la fonction ممكن نعتبرها fonction rationnelle polynôme على polynôme. Les fonctions rationnelles راه تيكونوا continue sur domaine de définition ديالهم. شنو الدومين دو ديفينيسيون ديالها؟ إلا حددتو مجموعة التعريف ديال هاد الدومين دو ديفينيسيون تلقاو r moins 1 f est continue sur r moins 1 et en particulier sur l'intervalle 1 plus l'infini. L'intervalle 1 plus l'infini راه كاين في r moins 1. D'accord? R moins 1 راه هي الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي. D'accord? Car f est une fonction rationnelle. Fonction ra de z. Très bien. Deuxième chose, خاصني نبين أن f il est strictement monotone, soit croissante ou la décroissante. Cette fonction qui est cette fonction, c'est une fonction homographique. Je في 5e année ou حتى في 6e année. Les fonctions homographiques كيفاش تيتكتبوا سي cette forme f de x égale ax plus b sur cx plus d. هذا هو الشكل ديال لي فونكسيون homographiques. ax plus b على cx. هنا هاد الفونكسيون هادي حنا بغينا نشوفوا لا مونوتوني يعني نشوفوا لي فارياسيون ديال هاد الفونكسيون. الفونكسيون اللي تيتكتبوا على هاد الشكل الا بغينا نمشيو نحسبوا لا ديريف ياك on a quel que soit x appartient l'intervalle df اللي هي r moins 1 f prime de x شنو تساوي؟ هادي راه لي ديريفابل sur df اللي هي r moins 1 une fonction rationnelle. Une fonction rationnelle a toujours dérivable sur r moins 1. دونك غادي نشتق هاد الفونكسيون. هنا كاين عندنا جوج طرق. الطريقه الاولى نقدر هادي اللي بغيت نشتق نستعمل عليها الطريقه u على v لو تو بريم. كلكم تتعرفوا الاشتقاق ديال هادي راه شفتوه العام اللي فات. لا ديريفي ديال u sur v شنو تتساوي؟ هي u بريم v ناقص u v بريم على v au carré. داكوغ؟ بصفه عامه تكون عندك فونكسيون على فونكسيون بغيت دير لهم لا ديريفي كدير لا ديريفي ديال u فوا v moins u fois la dérivée ديال v sur v au carré. مي لو كان ملي تكون عندك شي فونكسيون اوموغرافيك تتكتب على هذا الشكل كاين واحد الطريقه اخرى اسرع دغيا تعطيك الجواب. شنو هي الطريقه؟ هو انا كنمشي ندير هنا ديتيرمينون. داكوغ؟ نكتب بعدا لا فونكسيون لأن نسيت ما كتبتهاش بعدا. نكتب لا فونكسيون بعدا 2x plus 3 sur x moins 1 le tout prime. دونك بغيت انا هادي ندير لها لا ديريفي. طريقه سهله. اي فونكسيون اوموغرافيك تتكتب على هذا الشكل ديما شنو غادي نديرو؟ كتمشي للمقام تتكتبو هنايا او كاري والفوق تنديرو واحد ديتيرمينون. شنو تنكتب فيها ديتيرمينون؟ الكولون الاول تندير هاد الاعداد اللي مضروبين في اكس. هنا جوج هنا شحال؟ واحد. هاي الاعداد اللي مضروبين في اكس. الكولون الثاني هاد الاعداد اللي غير مرتبطين باكس. عندنا 3 وعندنا هنا ناقص واحد. هاي 3 ناقص واحد. الديتيرمينون تحلوها بالطريقه اللي تتعرفوا. جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج ناقص واحد في 3 شحال؟ هي 3. لتحت تبقى ديك اكس ناقص واحد او كاري. دونك شنو اللي تيساوي هادشي؟ ناقص 5 على اكس ناقص واحد او كاري. إلا درنا عاوتاني القاعدة ديال يو على في لو تو بريم راه حتى هي في آخر ما توصل حتى هاد النتيجة غير هي غادي نطولو شوية. داكوغ؟ دونك هاد النتيجة اللي لقيت كي دايرة هادي راه صغار من زيرو. علاش؟ لأنه هادي بويسونس ليكسبوزون راه باغ دونك راه بوزيتيف هادي وهادي نيجاتيف. نيجاتيف على بوزيتيف دونك صادون واحد الفراكسيون اللي هي نيجاتيف. دونك اف est strictement puisque f prime تكون inférieur strictement 0 donc f il est décroissant strictement
strictement décroissante. Sur quoi? Sur df كلها اللي هي r moins 1 et en particulier sur quoi? Sur l'intervalle اللي حنا خدامين فيه le domaine de définition de la fonction اللي هو 1 plus infini. D'accord? Je passe donc شنو نبين دابا؟ Fonction il est continu sur l'intervalle 1 plus infini. Ou bien il est décroissant sur l'intervalle, strictement décroissant. Alors, conclusion. F d'abord continue et strictement décroissant sur l'intervalle 1 plus 1. Alors, F qui est là? F admet une fonction réciproque. Les termes F moins 1 définie sur quoi? Sur l'intervalle اللي سموه لي في الكيسيون جي وكيفاش تنحدو بهذه الطريقه ليماج ديال اف لي يعني ليماج ديال l'ensemble de définition ou bien l'image ديال domaine de définition ديال f il est défini عطاوها لي في لي دوني défini sur 1 plus infini. d'accord donc غندير f لي اي هنا ما سموش لي هذاك راه دونك غنجي ديريكتومون ندير اف لي 1 plus infini. d'accord حيت ما مسمينوش هاد الانترفال. دونك جي اللي هو الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد الفونكسيون ريسيبروك ديما تيكون هو ليماج ديال الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اللي عندي في اللي انا خدام عليها. داكوغ كيفاش تنحددو الدومين دو ليماج ديال واحد الانترفال؟ هنا عندنا قواعد. كاين واحد الفيديو راه في لاشين درتو في هاد الدرس نيت تنحددو كيفاش نحدد ليماج ديال واحد الانترفال باغ اون فونكسيون سوا كرواسونت ولا ديكرواسونت ميم حتى باغ لي فونكسيون اللي تتغير لا مونوتوني ديالها. دونك يمكن لكم ترجعوا لهداك الفيديو راه كاين في هاد الشابيتر ديال الكونتينيتي. اذا هنا كيفاش غادي نحسب هذه امور سهله. ليماج ديال واحد الانترفال اوفير تيبقى انترفال اوفير بالنسبه للفونكسيون اللي ديكرواسونت دونك غادي تبدل لوردر. هنايا غادي نحسب ليميت ديال ان ما نكتبهاش نكتبها في الجهه الاخرى ليميت ديال اف لي اكس كون اكس طونفير 1 تيبقى واش بلس ولا موان. ملي تيكون عندنا العدد هنا فين كاين ان كاين على اليسار دونك غندير هنا بلس كون كان على اليمين غندير موان. داكوغ وهنا الليميت ديال اف لي اكس كون اكس طونفير بلس لانفيني. غنحسبوا هادشي مونطالمون كلشي واضح. ليميت ديال اف اكس كون اكس طونفير بلس انفيني الا حسبناه هنايا نحسبوها كاع حنا شنو خاسرين. عندنا الليميت ديال اف دو اكس عند بلس لانفيني شناهي راه هي الليميت ديال 12 اكس بلس 3 سور اكس موان 1 عند بلس لانفيني هي الليميت ديال 12 اكس سور اكس. علاش؟ لان هنا عندنا النهايه عند بلس لانفيني. داكوغ لا ليميت x tend vers plus infini. كناخذوا لو تيرم اللي بلو عنده بلو غون اكسبوزون على لو تيرم اللي عنده بلو غون اكسبوزون 2x sur x et après x هادشي مع x شنو تبقى ليا ليميت ديال 2 quand x tend vers plus infini c'est 2. d'accord اذا هنا لقينا جوج. دو ميم نمشيو نحسبوا الليميت ديال f لي x quand x tend vers 1 plus c'est limite de quoi نعوضوا 2x plus 3 sur x moins 1 عند واحد بلس غنعوضو هنايا الفوق بواحد غتولي جوج بلس 3 دونك سي 5 والتحت تولي عندنا زيرو. واش زيرو بلس ولا زيرو موان؟ ملي تنقول اكس طونفيغ 1 بلس صافي دير اكس راه كبر من واحد. داكوغ ولا كان اكس كبر من واحد اذا هاد لا ديفيرونس كي غادي يكون الا كان هاد اكس كبر من واحد اذا هذا غادي يكون بوزيتيف وبالتالي هنا غادي ندير زيرو بلس. لانه تيكون عندي زيرو تحت خصني نحدد لو سين ديال هذا الاشاره ديال هاد الاكسبريس خصني نحددها. مادام عندي اكس طونفيغ 1 بلس صافي دير اكس كبر من واحد دونك ديجا هذا راه كبر من هذا اذا هاد لا ديفيرونس غيكون بوزيتيف. حنا تنعرفوا 5 على 0 سوا بلس ولا موان توجور تتكون لانفيني تيبقى واش بلس انفيني ولا موان انفيني. كنشوف هنا بوزيتيف على بوزيتيف سا دون بوزيتيف. اذا تنجي هنايا نكمل هنايا ليميت ديال اف لي اكس عند بلس انفيني لقيناه هي 2
والليميت ديال إفليكسيون إكس تونفيغ أن بلوس لقينا هي بلوس انفيني. فوالا هنا غادي تتبقى الجوستيفيكاسيون ديال كيفاش لقينا هاد ليماج ديال هاد لانترفال اللي كتبت هاد الجوستيفيكاسيون هنا. داكوغ. دونك مانتنون اون باس à la deuxième question. Deuxième question, voilà. Question 2. Déterminer f moins 1 de x pour tout x à part de g. هذه question تتعطى في لي كونترول بزاف، ضروري تتعطى في الكونترول، ولات مؤخرا تتعطى حتى في الامتحان الوطني. إذا حنا شنو عندنا نعرض عليكم؟ أون شوف معايا اف راه ديفيني سور كوا لانترفال دومين دو ديفينيسيون ديالها شنو هو واحد بلوس لانفيني ياك. هذا هو الدومين دو ديفينيسيون ديال اف افالور دون ار، لان حنا اصلا كاع لي فونكسيون اللي كنشوفهم هاد العام ديما دون كنسمو دي فونكسيون نيميريك، يعني لي زيماج ديال نيمبورت كيل اليمون من الدومين دو ديفينيسيون راه ديما ابارتيان ار. داكوغ. اف موان 1 الدومين دو ديفينيسيون شنو هي ليماج ديال هادو لقيناها قبيله، ها هي لقينا هي جوج بلوس انفيني، ليماج ديال هادي لقينا هي جوج بلوس انفيني، هذا هو الانترفال جي. داكوغ. دونك لا فونكسيون ريسيبروك ديما عقلوا ليها الله يرضي عليكم، الدومين دو ديفينيسيون ديالها تيكون هو ليماج ديال هذا حنا حسبناه لقيناه هو هذا، وهنا في هاد البلاصه ديما تندير هاد الدومين دو ديفينيسيون ديال اف واحد بلوس انفيني. اذا انا ممكن انا في لا ريبونس نجي نكتب غير هادي هي اللي تتهمني. يا بخي شنو غنجي ندير؟ غادي نجي نفيكسي سوا اكس ابارتيان الدومين دو ديفينيسيون ياك، اكس راه هو لابسيس ديما غنرمزو ليه ب اكس، دونك سوا اكس ابارتيان لهذا هاد الدومين دو ديفينيسيون اي ايكغيك ابارتيان لهاد الدومين، هاد لونسومبل اللي تتكون هنا، هاد لانترفال اللي تنسموه لونسومبل دايفي ايكغيك ابارتيان لانترفال واحد بلوس انفيني. دونك نتوما اللي تعقلوا الله يرضي عليكم فونكسيون ريسيبروك كتبها على هاد الشكل هذا، هنا تتكون ليماج ديال دومين دو ديفينيسيون ديال اف، وهنا تتكون دومين دو ديفينيسيون ديال اف، يعني هذاك الانترفال اللي كاين هنا هو اللي ديما تتكتبو هنايا. داكوغ. اما هذا راه تيكون هو الصوره ليماج ديال هذا. تري بيان. من بعد تنجي نفيكسي اكس و ايكغيك، كناخذ واحد دوز اليمون اكس و ايكغيك، اكس كينتمي لهاد الانترفال اللي كاينه، و ايكغيك كينتمي لهاد الانترفال، وكنجي ندير هاد العلاقه اللي هي مهمه هادي، اف موان 1 دو اكس ايكال ايكغيك تو كافي. داكوغ. اف موان 1 دو اكس ايكال ايكغيك سا كيفالون كوا طريقه سهله الله يرضيك، كنشد اف موان 1 نحيدها من هنايا وندخل اف في الجهه الاخرى، ماشي اف موان 1 كندخل اف في الجهه الاخرى باش تحيد عندي لا فونكسيون ريسيبروك ما تبقاش تبان عندي. هاد اف موان 1 لا ما خصهاش تبقى عندي، واش غتولي يبان عندي اكس ايكال اف دو ايكغيك، اكس ايكال اف دو ايكغيك، انا نسبق اف دو ايكغيك هي الاول، اف دو ايكغيك ايكال اكس. من بعد شنو تندير؟ كنمشي نحسب ليماج ديال اف دو ايكغيك، واش راه بسيط الله يرضيك، اف دو ايكغيك كنجي نعوض اكس هنا بايكغيك، شتولي 2 ايكغيك زائد 3 على ايكغيك ناقص 1، 2 ايكغيك زائد 3 على ايكغيك ناقص 1 تساوي اكس. دابا ملي حسبت ليماج ديال ايكغيك شنو خصني ندير هنا؟ فين خصني نوصل؟ خصني نوصل لواحد العلاقه ديال بحال هكا، في الاخر ايكغيك نعزلها بحدا في واحد الجهه، والجهه الاخرى ما بقاش تبان ليا فيها ايكغيك، يبان فيها شي تعبير في اكس. هذاك الشيء اللي يخرج ليا هنا غادي يكون هو ايكغيك، و ايكغيك هي هادي، بمعنى نكون حددت لا فونكسيون ريسيبروك، ليكسبرسيون ديالها نكون حددتها، لان هادشي اللي خرج لي هنايا اللي هو ايكغيك غنجي نعوضو هنا، وبالتالي نكون لقيت ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ نحاول هاد ايكغيك كتبان عندي جوج المرات، خاصها تولي تبان عندي غير مره واحده. دونك فين ما يكون عندكم شي حاجه بحال كاسكين، دونك ديما فكر في هاد الطريقه، انه بحال عندنا اكس على واحد نضرب هادي في هادي وهادي في هادي، حيد لي بعد الكسر، دونك تولي 2 ايكغيك زائد 3 اللي ضربناها في واحد غتبقى 2 ايكغيك زائد 3، و اكس اللي ضربناه في هاد التعبير غنكتبو بهاد الشكل هذا. داكوغ. من بعد هنا 2 ايكغيك غتبقى زائد 3 نشرو هنايا تولي اكس ايكغيك ناقص اكس. من بعد خصني نجمع ايكغيك لي زيكغيك كلهم مجموعين في واحد الجهه. داكوغ. اش غيولي عندي 2 ايكغيك ناقص اكس ايكغيك موان اكس تبقى في بلاصتها، 3 الا حولنا تولي ناقص 3،
هنايا نقدروا نفكروا في التعميل باش y تبقى تبان عندي غير مره واحده. نعملوا ب y شنو تولي عندي هنا 2 موان x ناقص 3. اذا هنايا y شنو غتولي تساوي هادشي اللي كاين هنا مقسوم على هذا بحال عندنا معادله، ولكن ملي نبغي نقسم على 2 ناقص x خصني نتاكد بعدا واش 2 ناقص x واش تتخالف زيرو ولا لا. كنرجع هنا هادشي اللي فيكسيت انا راه مهم هادشي اللي تنكتب انا هنايا. x كينتمي لهاد المجال بمعنى x كي داير x راه كبر من جوج، ولا كان x كبر من جوج تخيل x نحولها للجهه الاخرى تولي 2 ناقص x اصغر قطعا من صفر انفيريور ستريكتمون زيرو، بمعنى دي ما عمرها تساوي زيرو. داكوغ اذا عندي الحق نجي نكتب y ايكال موان x موان 3 سور 2 موان x، ونجي نكتب هنايا بجانب هنايا كار x راه سوبيريور ستريكتمون موان 2. هاد الجوستيفيكاسيون car x supérieur strictement à 2 هذا تجوستيفي لي ان هادشي راه ديفيرون دو زيرو، لانه الا كانت x supérieur 2 inférieur strictement à x ça veut dire انه الا درتي 2 موان x غتكون 2 موان x inférieur strictement à 0 ما عمر هذا تساوي زيرو. دونك دابا شنو درت لقيت y شنو تتساوي كنمشي لهاد y اللي عندي هنايا نرجع هنايا ونعوض y بهادشي اللي لقيت هنايا. دونك f moins 1 de x égale à quoi au lieu باش نكتب y ها y لقيتها نكتب هادشي moins x moins 3 sur 2 moins x سالينا. هاني لقيت l'expression ديال la fonction réciproque f moins 1 de x. D'accord. Maintenant je passe à la deuxième exercice. Voilà. نمشيو première question. Réponse. Soit f la fonction définie sur A, عطينا واحد domaine de définition de la fonction f de x. Voilà, c'est une fonction polynôme qui fait de deuxième degré dressée sur le tableau de variation de f. قال لي هنا الطابلو دو فارياسيون نشوف الطابلو دو فارياسيون بغيت نديرو خاصني بعدا نكون عارف خاصني نكون عارف لا ديريفي ديال الفونكسيون. بين الطرق اللي تنستعملوها باش نديرو الطابلو دو فارياسيون خاصني نمشي نحسب لا ديريفي ديال هاد اف باش نعرفها فين بلاصه كرواسون فين بلاصه ديكرواسون. داكور. دونك بروميير كيسيون شنو غنجي نكتب هنايا طابلو de variation de f. دونك لهاد الغرض شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم هنا غادي نمشي اون f راه ديريفابل سور r et en particulier sur l'intervalle هنا c'est une fonction polynôme بحال هادشي من الاحسن تكتبوه. انا ديريكتومون غادي نبدا نجاوب غنمشي ديريكتومون كيل كو سوا x appartient r et en particulier لهاد l'intervalle. Voilà. عندنا f prime de x les fonctions polynomiales toujours sont définies sur r. domaine de définition هو r. حنا هاد الفونكسيون عطوها لي راه définie sur 2 plus infini. donc quel que soit x appartient à r f prime de x شنو غتساوي في هاد الحاله هي الاشتقاق ديال x 2x plus 3 prime. donc la dérivée ديال x au carré راه سي 12x la dérivée ديال moins 2x سي moins 2 la dérivée ديال 3 سي 0. اذا f prime de x شنو تتساوي ليا هذه اللي شفناها مزيان بولينوم دو بروميير دوغري. اذا باش نعرف هاد الفونكسيون كي دايره واش كرواسون ديكرواسون خصني نمشي نحدد لو سين ديال هاد البولينوم دو بروميير دوغري اللي ساهله ما فيهاش مشكل. اي دونك غنمشي ديريكتومون واش ندير الطابلو شنو غادي ندير فيه كندير فيه x كندير فيه f بريم دو x وكندير هنا f دو x. داكوغ. حنا خدامين غير في الانترفال الفونكسيون اللي ديفيني سور الانترفال 2 بلس انفيني. دونك كنخدم غير في الانترفال 2 بلس انفيني. كنمشي ناخذ f بريم دو x نشوفو فين تتنعدم f بريم دو x ايكال 0 c'est-à-dire 2x moins 2 égale à 0. نعاود f بريم دو x بهذا التعبير. هنا الا حلينا المعادله في الاخر تخرج ليا موان 2 نحولها لجهه الاخرى 2 من بعد تولي x تساوي 2 sur 2 راه هي 1. دونك كنمشي ندير 1 فين بلاصه مكايناش 1 هنايا وبالتالي هنايا الى تخيلنا درنا 1 دونك لو سين ديال ا تكون عليهم دونك هنا تكون عندنا بلس. هنا نقدر نجاوب بطريقه اخرى بيسكو ما لقيتش
ان هادي تتنعدم في هاد الانترفال اللي حنا خدامين فيه. لقينا كتنعدم في واحد وواحد ما كاينش هنايا، دونك نقدر انا نشوف لو سين بطريقه اخرى غير بلا نكادغومون. داكوغ، عندي اكس راه سوبيريور ايكال ا 2، اذا نضرب في 2 تولي 2 اكس، نضرب هنا في 2 هنا في 2 تولي 2 اكس كبر من 4، ومن بعد نقص جوج تولي 2 اكس موان 2، حتى الجهه الاخرى نقص جوج، 4 ناقص جوج شحال راهي 2. اذا شكون اللي عندي هنا اف بريم دو اكس، هذه راه هي اف بريم دو اكس، ولات عندي كبر من او يساوي شحال 2. اذا اف بريم دو اكس هنا راه بوزيتيف مادام كبر من جوج دونك بوزيتيف. اذا هنا تنجي ندير هنايا بلوس كوم سا، بالتالي الفونكسيون كي غادي تكون هاك كرواسونت. تيبقى انا خصني نحدد ليماج ديال جوج. شحال ليماج ديال جوج؟ كنمشي نحسبوها 2 على بويسون 2 4 4 دونك سي 3. وهنايا تنحددو لا ليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير بلوس انفيني. الليميت ديال هادي عند بلوس انفيني نختصرها غير في الليميت ديال لو تيرم اللي عنده بلو غون اكسبوزون. لا ليميت ديال هادي عند بلوس انفيني الي بلوس لانفيني. داكوغ، غتكون عندنا بلوس l'infini. Donc c'est fini pour le tableau de variation. Ouais. D'accord. Maintenant, je passe à la deuxième question. Deuxième question, je nous fais montrer que f admet une fonction réciproque f-1 définie sur l'intervalle g que l'on déterminera. D'accord. إذا هنا قال لي نبين أن f est une fonction réciproque. Et par la suite, خصني نحدد l'intervalle g اللي هو الدومين دو ديفينيسيون ديال هذيك الفونكسيون ريسيبروك. هنا باش نبين اف اون فونكسيون ريسيبروك خصني جوج الحوايج، نبينها كونتينيو ستريكتومون مونوتون. داكوغ، دونك ديجا الفونكسيون هي ستريكتومون مونوتون سور لانترفال 2 بلس انفين، هادشي من خلال الطابلو دو فارياسيون. ديجا حنا بينا هادشي لأنه لقينا لا ديريفي سيبيريور ستريكتومون ا زيرو. وبالنسبه لا كونتينيتي الفونكسيون راه بولينوميال دونك راه il est continu sur R et en particulier sur l'intervalle. Donc هنا les deux conditions sont vérifiées. Donc شنو نجي نكتب هنايا؟ on a f est continu sur I اللي هو l'intervalle 2 plus infini ياك، car f est une fonction polynomial. Polynomial. Et d'après question 1, on a f strictement croissante. Strictement croissante. On donne notre tableau de variation. Strictement croissante sur I et l'intervalle 2 plus l'infini. D'accord? Alors, puisque continu est strictement croissante sur I, donc f admet une fonction réciproque f-1 définie sur G واحد l'intervalle G. Voilà. وكنمشي نحدو داك G. Voilà. G égale f ديال اش؟ ديال A. Ça veut dire f ديال A شنو هو؟ هاد A هنا هو الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون f اللي هو exactement 2 plus infini. حنا تنعرفو كيفاش تنحدو ليماج ديال واحد لانترفال. الفونكسيون هي كرواسون. داكوغ، مادام كرواسون بغينا نحدو ليماج ديال هاد لانترفال اللي هو فيرمي، تيبقى محافظ على الشكل ديالو. هنا فيرمي وهنا اوفير، دونك يبقى حافظ على الشكل ديالو. شنو تندير هنايا؟ كندخل اف هنايا، مادام هنا فيرمي غادي نحسبو غير ليماج اف ديال 2، وهنا اوفير غنحسبو لا ليميت. حنا تنعرفو نحدو ليماج ديال واحد لانترفال باغ اون فونكسيون اكس تنفير بلوس لانفيني. اف دو 2 راه ديجا حددنا اف دو 2 شحال راه هي 3، دونك غنجي نكتب هنايا 3، والليميت ديال اف دي اكس عند بلوس انفيني ديجا بلوس انفيني. Il est très clair, l'image de l'intervalle 2 plus infini, il y a 3 plus infini. Très clair. Dans le tableau de variation, l'image de 2 plus infini, il y a 3 plus l'infini. Voilà, il est fini. On a défini notre domaine de définition, donc question 2, c'est une question 3.
on détermine f moins 1 de x. قال لي écrire f moins 1 de x pour tout x appartient à j. معناها نلقى l'expression ديال la fonction réciproque. هنا الله يرضي عليكم دائما كنمشي la fonction on a f moins 1 f moins 1 la fonction f. Alors la fonction réciproque il est défini sur quoi? Il est défini sur g. اللي حددنا g راه هي 3 plus infini هاي 3 plus infini. و لي زيماج ديال هاد الانترفال بهاد الفونكسيون ريسيبروك ديما غادي يكونوا في الدومين دو ديفينيسيون ديال اف اللي هو اي داكوغ. الدومين دو ديفينيسيون ديال الفونكسيون راه هو هذا. اذا حنا شنو غادي نديرو هنايا؟ كندير هنايا الدومين دو ديفينيسيون اللي لقينا قبيله هو فين هو جي ليماج ديال اف اللي لقينا 3 بلس انفيني. وهنا كندير الدومين دو ديفينيسيون ديال اف اللي عندي في لي دوني راه هو اي اللي هو اكزاكتومون 2 plus l'infini. D'accord? إذا هنا شنو تندير من بعد؟ سوا كنفيكسي x و y. x appartient ديما لهاد الانترفال 3 plus l'infini et y appartient à l'intervalle اللي هو 2 plus l'infini. من بعد تنستعملو هاديك لا فورمول اللي هي très كوني اللي هي f moins 1 de x égale à y équivalent. كنحيدو هاد لا فونكسيون ريسيبروك من هنايا وندخلو f لهاد الجهه تولي x égale f de y. انا نقلبها نكتب f de y égale x ونحاول نشيرشي نقلب على y اون فونكسيون دو x. كنبحث على y هنايا انا خصني نلقى y تساوي شي حاجه. هاديك الحاجه راه هي ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك f de y. غادي نمشي نعوض في لا فونكسيون. ها هي لا فونكسيون الله يرضي عليكم. غنحسب f ل y راه هي y au carré moins 2y plus 3. نكتبها ديريكتومون y au carré moins 2y plus 3 égale x. très bien. هنا خاصني y تبقى تبان عندي غير مره واحده. parmi لي تكنيك الله يرضي عليكم اللي تفكروا فيهم باش تبقى y تبان غير مره واحده هي الفاكتوريزاسيون. وفي الفاكتوريزاسيون يمكن لكم تفكروا في لي زيدونتيتي روماركابل. هنا باش اكري تبقى تبان لي انا كتبان لي هذه بحال البدايه ديال واحد ليدونتيتي روماركابل. دونك انا باش نكملها وتبان لي مزيان ايدونتيتي روماركابل y او كاري موان 2 y بقى خاصنا troisième terme خاص تكون في 1. دونك نشد هذيك 3 ندير لها 1 بلس 2 هاد 3 ندير لها 1 بلس 2 ايكال x. دابا هادي ولات تبان لي ايدونتيتي روماركابل اللي هي y ناقص 1 لو تو او كاري بلس 2 ايكال اكس. انا الهدف ديالي شنو كان؟ هو y ما تبقاش تبان عندي جوج المرات تبان غير مره واحده. دونك دابا راني درت واحد الخطوه مهمه باش نلقى على فان نلقى ليكسبرسيون ديال f moins 1 de x. غادي نخلي هاد ليكسبرسيون اللي فيها y ونشدوها نحولها لجهه الاخرى تولي x moins 2. من بعد شنو ندير؟ خصني ندخل الغاسين هادشي باش تحيد الدو. ولكن الا بغيت ندخل غاسين على هادشي خصني نتاكد بعدا واش هادشي بوزيتيف ولا لا. ميمكنش ندخل الغاسين على شي حاجه اللي هي نيجاتيف. كنرجع ديما لهادشي اللي كندير هنا راه سي امبورطون. هادشي x هنا كي داير اكبر من 3. دونك الا كانت x هنايا اكبر من 3 يعني x moins 2 كي غادي تكون؟ الا نقصت هنا جوج وهنا جوج تولي x moins 2 كبر من 1. بمعنى هاد ليكسبرسيون راهي لي بوزيتيف. وشنو عاوتاني عندي y وهادي راه اصلا ديجا راه بوزيتيف لانه هنا ليكسبوزون الي بير. دونك عندي الحق دابا ندخل هنا y ناقص 1 وكندخل الغاسين وهنا ندخل الغاسين. داكوغ. من بعد هنايا هادي شنو تتساوي؟ القيمه المطلقه ياك لا فالور ابسول ديال y ناقص 1 غاسين ديال x moins 2. هنا لا فالور ابسول خصني نحيدوها. باش نحيد هنا نجي نكتب فوالا كار غير هاد الباساج من هنا انا جوستيفيت علاش حنا درت الغاسين لانه هادشي راه بوزيتيف لانه x كبر من 3. يمكن لكم تكتبوه حتى هو. هنا لا فالور ابسول خصني نحيدها. باش نحيدها خصني نشوف لو سين ديال y ناقص 1. ترجع عاوتاني ل y هاي فين كبر من 2. الا كانت y كبر من 2 تخيل واحد العدد هنايا كبر من 2 اذا هذا العدد يكون كبر من 1 وبالتالي هاد لا ديفيرونس يكون بوزيتيف هنايا. دونك باش ندوز هادشي راه بوزيتيف اذا نقدر نكتب غير y ناقص 1 لانه تتكون شي حاجه بوزيتيف في الداخل ديال الفالور ابسولي.
كنحيدو الفالور ابسولو تتبقى ديك الحاجه اللي كاينه داخل كتساوي راسين ديال اكس موان 2 ونكتب جوستيفيكاسيون كار ايكغيك مالها ايكغيك راه كبر من او يساوي 2 وبالتالي غادي تكون هاد لا ديفيرونس راه بوزيتيف داكشي علاش حيد الفالور ابسولو ما غيرش كون كان هادشي نيجاتيف غنحيد الفالور ابسولو ندير لوبوزي ديال هادشي كامل يعني تنغير الاشاره ديال هادو كاملين نولي ناقص ايكغيك زايد واحد هنا عندنا هذا بوزيتيف دونك حيدنا الفالور ابسولو يبقى هو من بعد ايكغيك غتبقى هنايا وناقص واحد نحولها لجهه الاخرى تولي اكس ناقص 2 زائد واحد. دابا شنو لقيت؟ هاني لقيت ليكسبرسيون ديال ايكغيك. اذا دابا شنو غادي ندير لارد عليكم؟ انا نجي نكتبها غير هنايا ما عنديش فين نكتبها دونك دابا نمشي ل اف موان 1 دو اكس ايكال كوا اف موان 1 دو اكس قلنا تتساوي ايكغيك انا لقيت ايكغيك شحال تتساوي ايكغيك كتساوي هادشي دونك اوليو باش نكتب هاد ايكغيك غنجي نعوضها بهادشي اللي لقيت دونك شنو نجي نكتب راسين ديال اكس موان 2 بلس 1 تنكون حددت ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك. شير زيلان نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الحصه اضرب لكم موعد في حصه مقبله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.